السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا شباب، اليوم أقدم لكم set عراقي جديد للأورج 2016. رابط ال set تلقونه أسفل الفيديو. set كلش حلو، من ضمن الأصوات والإيقاعات الحقيقية، والأصوات أيضا حقيقية، واللي بكلمة ال pad ضفت كلمة ال pad جدد هذني. كلمة ال pad كلش حلوات. عندك الأصوات أيضا هم كلش حلوات. بعد ما ضفت ال set وكملت، هسه اريدك تركز وياي شوية ولو اطول عليكم بالمقطع حتى تستفاد وما يصير عندك اخطاء بال set. الاصوات لا تلعب بيهن، تغير الصدى مالهن او تغير المضخم، لو تعلي لو تنصي، عوفن هن. انا مخلي كل صوت العلو ماله والصدى والمضخم. الصوت الاول استبدلته بصوت اورشايد. اكو جماعة يعرفون هذا الصوت. قبل فترة عزفت معزوفة الباخرة، مكتوب معزوفة الباخرة الأصلية، اسمه صوت أورشايد، وهذا الصوت اسمه ياماها جاب. نفس الصوت بس شنو شوية اختلاف، هذا الصوت أحسن. اسمعه. نفس الصوت بس شوية اختلاف، هذا الصوت أحسن. نفس ما قلت لكم، الأصوات لا تلعب بهن، تغير الصدى مالهن أو تغير المضخم. خلي أوريكم الصدى. الصدى هذا العلو، هذا المضخم. هاي من هنا يصير الصوت ناعم كلش، وهنا يصير ضخم. عندك موجود به أصوات كلش حلوة. الخشبة، صوت الياماها، أصوات بعد كلش حلوة. هسه أريد شوية تركز بالإيقاعات. الإيقاعات أكو بيهن مثل هسه هذا الإيقاع، كنا كل إيقاع ويا ال variation ماله. أكثر الإيقاعات حقيقية، بين كم إيقاع يعني مقصوصات أنا قصيتهن وخليتهن، بس باقي الإيقاعات كلهن حقيقية. المهم هسه هذا الإيقاع الأول، شوف ال variation ماله. اكو بيهن، اكو هسه مثل هذا الايقاع الثاني، هذا هيوة مكتوب هيوة 1 1 1. شوف هسه هذا مثل، شوف شلون وقف. اذا مثل اذا مشغله وتريد تغير على الايقاع الثاني ماله ال variation ويوقف عندك، الطفه هاي. اذا هنا أنا ماكو، ما مخلين بيه مثلا ايقاع، الطفه هاي حتى من تغير ما يوقف عندك. هذا اكو بهن ايقاعات ما مخلين هنا وياهن، اذا ما مخلين هنا طفه هاي حتى ما يوقف عندك. عندك هذا المكتوب عليه ايقاع الباخرة، شو انتبه لا تجي هنا، لا تجي هنا، تعال على هاي. انت مو اول وحدة هاي مشغلة، دوس هاي، مو انت مشغل الايقاع. انتبه، شوف هسه مثلا انا مشغل الايقاع، باو انتبه على النقطة البيضاء. الايقاعات هم خليت العلوم مالهن يختلفن كلهن، مو كلهن نفس الشي. مثلا على 200، على 178، كل ايقاع والعلوم ماله. نفس ما قلت لكم، لا حد يلعب بالصدى مال الأصوات أو يغير بالإيقاعات. وتلقون أيضا إيقاعات إضافية أسفل الفيديو خليتهن. اللي يتحمل جهازه، يتحمل بعده هواي ايقاعات، خليه يضيفهن، الايقاعات كلش حلوة. اتمنى الفيديو واضح للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.